السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنتكلم عن اخويا، معلش طلب مني اغنية لو تعرفوا، وانا ما كنتش عارف انت طالبها عزف ولا تعليم، فاوكي، فانا قلت لها عزف وهنعلمها ان شاء الله. هي من بداياتي تقريبا، والله اعلم، تقريبا هي من الله، يعني على مقام الله، على درجة الله. انا برفع الترانسبوز 2 او على حسب بقى الاغنية، وامشي بداياتي قلت ايه la do la si la sol mi re do si la do si la sol si la do la si la sol la do la si la sol. وتبدأ هنا من فوق من فوق ده الغنى نص، ده المرض كده انت بتنطق بالايه، بالاورج او بالآلة. اوكي، لو غيرنا كده مثلا، سوري، وجبنا مثلا صوت اورج زي ده، المرات ده اهو تاني، نرفع الكتاب، انا ما اقدرش، اهي مترجمه كده، اهي مش بطلين فينا، هي يعني ايه، ريمي سول فا ري سي لا سول سول فا ري دو سي ري دو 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 دو. اوكي، فهي كده مترجمه بالحرف. ده كده الكوبليه الاولاني طبعا حلو قوي. اجتهد بقى انت وحاول تطلع التاني. وبرضه عشان في مطلوب مني اخويا اللي طالب مني اغنية ايه يا كريم؟ نصر السعيد. نصر السعيد برضه ان شاء الله هننزل لك المطلع بتاع التتر. اوكي، ارجو تكونوا استفدتوا، واللي مش مشترك في القناه يشترك ويفعل الجرس توصلكوا الفيديوهات باذن الله لحد ما يحترف. السلام عليكم.